هنعمل مع بعض أحلى بليلة سهلة نضيفة سريعة، أنضف من اللي بنجيبها بره بكتير. تعمليها ليكي ولعيلتك بطريقة سهلة جدا. تابعيني وهقولك تعمليها ازاي. دي البليلة جبتها. أول حاجة وأهم حاجة في البليلة إن أنا أنقيها كويس قوي. البليلة بيبقى فيها طوب صغير وحاجات أعشاب كده وحاجات صغيرة فيها، بتبقى مش حلوة خالص. لازم أنقيها كويس جدا، حبة بحبة، وأشوف فيها، أطلع كل حاجة شوائب فيها ونطلعها ونحطها بعيد. أنقيها حبة بحبة. وبعد كده أهم خطوة في البليلة هو غسيل البليلة. اغسلها مرة واتنين وعشرة. اغسليها كتير لحد ما تبقى ميتها نظيفة جدا، نظيفة. بغسلها مرة وانقعها حبة، وبعدين اغسلها تاني وانقعها تاني. بصي لحد ما هنا فعلا بقت ميتها نظيفة جدا. وبسيبها كده كمان في المية دي شوية، وبعد كده اغسلها اخر غسلة. بسيبها حبة كمان علشان نتأكد من نظافتها. وبعد كده بجيب مية نظيفة في الحلة بتاعتي اللي هعمل فيها البليلة، وبفضي البليلة من المصفى. طبعا المصفى أساسية معايا، ما بغسلش البليلة في الطبق على طول، بغسلها في المصفى. وهنا رفعتها على النار، هسيبها تغلي غلوتين. بعد ما تغلي معايا هحط لها المكون اللي هيخليها تستوي بسرعة، وكمان تبقى طعمها زي بتاعت بره. وهنا بعد ما غليت حوالي 10 دقايق بحط لها معلقتين سكر، حوالي ربع كوباية سكر. بقلبها وبغطيها، اسيبها كمان تغلي حوالي 10 دقايق بس. وبعد كده بطفي عليها النار. بصي هنا انا طفيت عليها النار وسبتها متغطية زي ما هي، مش بتكشفيها زي الرز بلبن. هبقى انزل لكم احلى طريقة للرز بلبن واسهل طريقة. البليلة ما بتتسواش مرة واحدة، بتتسوى على مراحل. بصي هنا سبتها حوالي ساعة بعد ما طفيت عليها، وبعد كده رفعتها تاني على النار وشغلت عليها النار وهديت النار عليها. بتبدأ تنفش وتكتر. والله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. وهنا غرفت البليلة بعد ما استوت، ما بتكملش نص ساعة على النار، نص ساعة بتكون استوت لأن أنا سويتها على كذا مرحلة. بغرف البليلة زي ما بحب، وبحط عليها اللبن وقت الأكل. وقت ما باجي أغرفها بحط عليها اللبن والسكر، وبألف هلا وشفا على اللي هياكلوها. يلا جربي طريقتي واكتبيلي في الكومنتات عجبتك ولا لأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.